حالي كتير عطشانة، عم شو هالعطش هيدا؟ روح اشرب نقطة مي. عشي كباية مي مسقعة هلا. الله على هالمي اللي مسقعة، لك لونها كيف عم تلمع لمع. الله شكلها بشع. ييه اليوم أول يوم رمضان، لك أنا كيف نسيت؟ يا الله لك أنا صايمة، يا الله كيف بده يقطع علي هالنهار وأنا ميتة من العطش؟ أنا لازم ضلني قوية وكفي نهاري بخير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، مين أنت؟ ما تخافي أنا فاعل خير. اشربي مي، شوفي مي عم تلمع لمع، المي كتير طيبة، بلي ريق، اشربي مي بلي ريق. من كل عقلك؟ لك روح من هون، أصلا ما فيني أشرب غير ليصير وقت الإفطار. ليك ما تخافي ما حدا شايفك، ليك اشربي اشربي، ليك اشربي. هيك أقولك؟ ايه ليك بلا رمضان بلا شعبان، اشربي يا عم اشربي، خلص يلا بسرعة، ليك اعملي حالك نسيانة. لحظة بس، إذا ما حدا شافني رب العالمين شايفني. عم بقلبك كنت حتخليني اشرب. استغفر الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله يلعنك يا شيطان، روح من هون، روح من هون. فعلا وسواس خناس، روح من هون. شو هالحالة يا؟ شيلوا هالمي من قدامي. لك شو بك يا لين مخطوف لونك؟ والله حاسة حالي تعبانة، ما بعرف كيف حيقطع هالنهار، عطشانة كتير. لك قومي يا لين برضاي عليك، توضي صلي، لك بيقطع النهار بسرعة. أو لك هيك، والله معك الحق يا تيا. يلا لكن أنا حبلش بالطبخة بيكون قطع النهار بسرعة. يا رب ديما علينا نعمة بهالشهر الفضيل. يلا خلينا نتوضى ونصلي. ما تتوضي لا تتوضي، لك اللعب ناطرك على التلفون، روحي العبي وكسريه، ما بكفيكم صيام كمان صلاة؟ لك روحي روحي. والله معك حق، والله معك حق، الواحد عن جد بيتسلى على انت اللي التليفون. بتفهمي، لك خدي تسلي خدي. اي والله احلى شيء الواحد بيلعب ببجي. وين لين مختفية؟ حتى روح شوفها شو عم تعمل. صار لها شي 3 ساعات مختفية، معقول بعد ما خلصت؟ يا لك أنا ما قلت لك روحي توضي وصلي؟ لك ما نحن هلا شهر رمضان المبارك، لك هيدا شهر عبادة، لازم نصلي نقرا قرآن ليقطع الوقت قاعدة على التليفون. يا تيا تعالي خبرك شو صاير معي. والله يا تيا انا وعم بتوضى سمعت صوت عم بيقول لي لشو بدها تتوضي، روحي العبي على التليفون، قال بلا صلاة وبلا قراية قرآن. لك يا لين هيدا الشيطان اللي بوسوس بعقول الناس. لك يا الله انت ما لازم تسمعي منه. هلا قومي توضي وصلي، الله يرضى عليكي. يلا واذا رجع ظهر لك قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يلا يلا. لأقوم اتوضى. بكون انا خلصت الطبخة، احيانا تكون استوت. قد إيه بعد فينا الاذان؟ يلا ما ضل كثير. هلا اذا رجع ظهر رح اكرم. واخيرا حارجع صلي لي ركعة قبل الاذان. حطيت هالمصلية انا. لك روحي العبي التليفون ناطرك، لشو عم بتصلي؟ شو قلت لك انا؟ استغفر الله استغفر الله استغفر الله يا عمي لا لا. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، لا استغفر الله استغفر الله استغفر الله، لا استغفر الله استغفر الله. الله يلعنك يا شيطان كيف بتلعب بعقول الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. والله حس حالي معصبة كثير، بدي اضرب حدا. لك اي ساعة بده يأذن يعطيها؟ لك طولي بالك يا لين، كلها نص ساعة. يا الله أحب أضرب حدا، بعطي بوشي على القد بدي فش خلقتي. أعوذ بالله من الشيطان، أعوذ بالله من الشيطان. لك الله يلعنك، الله يلعنك. استغفر الله استغفر الله. واحد. لك يا عم بيأذن. حجيب صحون. يلا واخيرا حاشرب مي. جيبي لي معك يلا. الله اكبر. وين ليا؟ يلا يلا اشربي. بسم الله الرحمن الرحيم، صار فيني اشرب مي.